اهم واشهر مشتقات النفط. يلا. البنزين. البنزين صح، واقوى احتمال. عافية آلاء. شجعوني. قرري. اي طبعا، مع من نذهب؟ مع okay، نروح معكم؟ للسؤال. okay. صاحب الحلقة. وياكم؟ اي نعم. تفضل. تمام. ست آلاء. ويلا اخ رزاق، تفضل تفضل، راح رزاق. اقعد، خذ راحتك، خذ راحتك، انت بحاجة الى الراحه. احنا نجيك. سلمك سالم. حبيبي سعودي، اذكر لي اهم واشهر مشتقات النفط. الغاز. ها؟ الغاز. الغاز، الغاز السائل. نعم، واخت نسمه. حبيبي، الغاز، الغاز هو نفسه او زيوت. الغاز، الغاز. شوف، باعي باعي باعي، شوف راح ياخذوكم. يا الله، ترى انت صفر لا لا، بدون كلام، بدون كلام، لا لا، ما نريد غش. لا لا. كل واحد يعتمد على نفسه. يلا. اذكري اهم واشهر مشتقات النفط. النفط الابيض. النفط الابيض. لا لا لا، وهذا الخطا الاول. الاء، شو تقولين؟ الزيوت. الزيوت، الزيوت، الزيوت. احسنتي. يا سلام. وسعودي مرة أخرى، اذكر أهم وأشهر مشتقات النفط. باو عليها إيه؟ الزفت. الزفت؟ الزفت صح. شنو هذا؟ هذا شنو هذا؟ القار أو الاسفلت، الاسفلت. ونسمة. النفط الأسود. النفط الأسود، أسود، النفط الأسود. لا.